عسيرة الكبار ما كان فج شوي راغب بتقول بإحدى اللقاءات بمصر عن الراحل ملحم بركات مسكين إنه ما انشهر بمصر؟ أنا قلت مسكين لأنه مسكين لأنه راح عبكير. أنا بقول ملحم بركات كان قادر يعطي بعد 20 سنة. مسكين إنه مسكين راح ترك الدنيا. وأنا على فكرة ما قلتها بسلبية، قلتها بس اللي بده يشوفها بسلبية إن شاء الله عمره 60 سنة و70 يوم ما يرجع، يعني ما كثير قاريهم هول. أنا يدلوا من هلا ل 100 سنة ما كثير عني ولا بقرا لهم والله. أنت مفكرة أنا على ال social media بقعد بقرا هول؟ مش كل حدا بده يلقط negativity بدي أنا أقعد برر له 60 سنة و70 سنة و70 يوم عليه يعني. أنا آخر واحد شافه لملحم بركات. ايه وأنا ملحم بركات من الله يرحمه برجع بقول لك مسكين راح بكير، راح كان قادر يعطي كثير لانه انا من محبين له. بس انت قلت مسكين ما كان ما اخذ حقه او ما انشهر زيادة بمصر. توفى. يعني مسكين بقصد انا لانه توفى، يعني لو كان بعده عايش ما كنت قلت الكلمة. so easy الواحد يكون negative، هول ال negative انا بعمل لهم ستارة. ملحم بركات انا اخر واحد شافه قبل ما يتوفى. شو بتتذكر من هاللقاء؟ ابدا، رحت انا وابني خالد وعرفت انه حالته صعبة، فت لعنده كان واضح انه عم بودع. قلت له ملحم جاي سمعك غنية بدي نزلها. شو سمعته؟ تركني لحالي. كان قاعد بالمستشفى؟ بتخت المستشفى طبعا. ثاني يوم يعني على الفجر توفى. كان بحالة وجع. رحت لعنده فتت، كان معي خالد ابني وكانت رندا مرته، بوجه لها ألف تحية هالست الفاضلة. قلت له بدي سمعك، غنيت له اتركني لحالي، ما قادر يطلع فيي. قال لي الله، صار يغني معي، يقول لي جملة كثير حلوة. الله شو حلوة هالجملة. قال لي مين الملحن؟ قلت له كرياكوس بابادوبولوس، هذا واحد من أهم الملحنين. نعم. اليونانية وصديقي كثير، وهلا كمان في عندي غنية رح نزلها من ألحانه. فصار يعمل هيك ويغني معي، يدندن معي رغم ألمه. آخر واحد سمع صوته عم بغني هو أنا. قعدت غني له إياها، حغني لك إياها. يلا. تركني لحالي، تركني وروح، ما عاد في لم جروح، قلبي تحمل وجع كتير أكتر من جرح ومجروح. انت اللي كنت تقويني من كل العالم تحميني، كفي حياتك من دوني وروح. ما بدي تتطلع فيه ولا بدها تشوفك عيني، بدل الغلطة بتعمل مية وبتقلي الحق علي. لو بده يقتلني غيابك رح امشي، رح سكر بابك، ابعد عنك اهرب منك مطرح ما قلبي يوديني. حلمي وقفت وكفيت ودمرت الحب بإيدي، لحب بقلبي خليت ولا قلبي بعده بيريدك. ما بدي تبكي وتحكيني ولا تفكر رح بتبكيني، تركني اللي فيني بيكفيني. روح ما بدي تتطلع فيه ولا بدها تشوفك عيني، بدل الغلطة بتعمل مية وبتقلي الحق علي. لو بده يقتلني غيابك رح امشي، رح سكر بابك، ابعد عنك اهرب منك مطرح ما قلبي يوديني. هيك روح ما بدي تتطلع فيه ولا بدها تشوفك عيني، بدل الغلطة بتعمل مية وبتقلي الحق علي. لو بده يقتلني غيابك رح امشي رح سكر بابك، ابعد عنك واهرب منك مطرح ما قلبي يوديك.